السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتي حسان وقناة فتي حسان تيرف. كنقول لكم أصبحكم مبروك ونهاركم مبروك وبداية أسبوع موفقة للجميع. إخواني أخواتي، كنتمنى من الله أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكذا عائلاتكم الصغيرة والكبيرة. كما أتمنى أن يكون المغرب الحبيب والمغاربة الأحباء على أحسن ما يرام، وكنتمنى الشفاء الإخوان المصابين إن شاء الله، الشفاء العاجل. وأكرر دائما الالتزام ثم الالتزام، إخواني أخواتي المغاربة، بتعليمات وزارة الصحة وكذا وزارة الداخلية، والتزام الحجر الصحي بالبيت حتى نتمكن من الخروج من هذا المأزق والقضاء على هذا الوباء الفتاك إن شاء الله. إذا أخوتي، كننتقلوا للتحليل ديالنا إن شاء الله. الكورسة ديال البارح لابواط نوار كانت جد معتبرة، يعني عطات 4 نيميرو لابواط نوار، العلبة السوداء ديال فتي حسان عطات 3 7 8 9، جابتهم ب4. إذا غادي ننتقلوا إن شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسة ديال اليوم. كينتي دي 33 2020 أفارجيستاد، تيران سميتو فارجيستاد السويد، ريونيون 1 كورس 8. غتكون في 2140. دير بحال فانسن كما كنقول لكم. كورد اغوش، ديبار فولتي، 15 البارطون، كلهم دي فيميل من 4 سنين حتى ل 10 سنين، دو 4 ا 10 ans. 5 الاولين غادي يديروا 2140، ولي زوطر من 6 حتى ل 15 غيديروا 2160 متر، سيتادير 20 متر ديال الركيل. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 1، لو نيميرو 1. هاد لو نيميرو 1 حنا فاميل كما قلت لكم، كاملين فاميلات، عندها 5 سنين، فاميل دو 5 ans، ني با ريغوليير، ماشي معقوله بزاف، مي دايره 5 على 8 في هاد التيران هذا وفي هاد الباركور هذا، 5 sur 8. يعني كتعرف هاد الباركور هذا مزيان، il connaît son parcours باركور. عندها ان بون نيميرو 1. دونك مادام عندها لي كاباسيتي لهاد التيران هذا ولهاد المسافة، وعندها نيميرو مزيان، دونك غادي نحتفظوا بها بور ان سيربريز، وربما تكون في لا سيليكسيون ديالنا، وإلا دخلات راه غادا تكون وتصيدر زوين وتقدر تخلص. اذا غنغامروا بها ونحطوها ان شاء الله سوا بارمي لي نيميرو دو سيليكسيون ديالنا، سوا نحطوها بارمي لي سيربريز، مي غادا تكون عندنا هذا الرقم 1. غادي ننتقلوا ان شاء الله من موراها لان نوتر كونكيرونت اللي هي الرقم 2، لو نيميرو 2. فاميلا عندها 4 ans، عندها 4 سنين، ريغوليير، سبيسياليست ديال 2140. مرة وحدة دارت هاد الطيران هذا وفي هاد لا ديستونس هادي نيت، لو 16 2019 جات 3، كانت اون بتيت كورس.
ولكن سبيسياليست ديال 2140. دونك عندها واحد المشكل كما كنقولوا، يعني ماشي مشكل كبير، غير هي المشكل اللي عندها هو انها ما جراتش من 6/11/2019. عندها اون رونطري، ولكن مواليها كيقولوا بانها بريت موجوده. دونك غادي نديرو فيهم لا كونفيونس، ونديرو فيها حتى هي لا كونفيونس، وغادي نحطوها بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا لإين اوتر كونكيرونت في لا كورس ديالنا اللي غادا تكون هي الرقم 3. هذه فاميلا عندها 5 عندها 5 سنوات، طري ريغوليير، معقوله بزاف. دارت هاد المسافه مره واحده، تبلاصات فيها سيتادير 1/1 1 سور سو باركور. كانت في لو 25/11/2019. جات كاتريام، كانت اون بتيت كورس حتى هي فيها 9 بارطون، وكانت غروند فافوري، كانت هي الغروند فافوري. اليوم عندها ان بون نيميرو دو كور، بون نيميرو اون بروميير لين، سيتادير نيميرو 3 في لا بروميير لين. دونك pourquoi pas pour une place avec une bonne ou une belle cote، لان الطروا هادي حتى هي ربما غادا تكون اوتسايدر. غادي ننتقلوا لإينوتر كونكيرونت في الكورسه ديالنا اللي هي الرقم 4، لو نيميرو 4. فاميلا عندها 5 سنوات 5 ans. هادي ما كانتش ريغولي، ولكن دابا رجعت ريغوليير، دايره 3/7 في هاد التيران هذا. وليك وبارمي دوك السبعه ديسكاليفيات في 3، ديسكاليفيات في 3، ووحده ما تبلاصاتش فيها، وثلاثه دارتهم في هاد التيران هذا وفي هاد المسافه هادي في هاد ليبودروم هذا. بيان بلاسي اون بروميير ليني نيميرو 4. مي المشكل اللي عندها حتى هي عندها اون رونطري ما جراتش من 22/11/19. ما إنا با عندها اون رونطري من 22/11/2019. ما دارت حتى شي كورسه، مي راه il peut le faire. attention à cette jument، رغم انها ما جراتش من 22/11/19 و اون بريمير لين ولو بلا، راه تقدر دير شي مفاجأة وتكون بارمي لي 5، لان مواليها ريغوليي وكيقولوا بانهم موجدينها. دونك غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ندوزو لاخر رقم بالنسبه لا بريمير اللي غادا تكون، اللي قلناهم وحدهم 5، وهو الرقم 5 اللي غادا تكون فاميلا عندها 5 سنين حتى هي. طري ريغوليير، سبيسياليست ديال 2140، هاد لو نيميرو 5. n'a jamais fait سو تيران، ما عمرها دارت هاد التيران هذا، ولكن سبيسياليست ديال 2140 في دي زوتر بوديوم. بيان بلاسي او بروميير ليني نيميرو 5. هاد العودة هادي اتونسيون، راها اون لوريات اون بويسونس، وتقدر دير شي مفاجأة كبيرة، تقدر كاع ما نعرف، تقدر تربحها ولا تجي في جيمني غانيون او بلاسي، بوركوا با. ردوا البال من هاد نيميرو 5 راه مزيان. غادي ندوزو ان شاء الله لانوتر ولا اون اوتر كونكيرونت اللي هي الرقم 7، لو نيميرو 7. هادي فاميلا عندها 6 سنوات. هادي سيتين غوب اونطرينمون اي درايف، كيتريني بها غوب وراكب عليها هو. هادي طري ريغوليير،
5/6 في هاد التراسي هذا 5/6 سور سو تراسي عندها جوج ديال لي بروبليم. دو بيمول عندها في هاد الكورس هادي. الاول اولا هو انها ما جراتش من 28/12/2019 سيتادير عندها اون رونطري. والدوزيام بيمول اللي عندها المشكل الثاني اللي عندها هو انها غادا تمشي في لا دوزيام ليني، يعني غتروندي 25 متر مي. ولكن اذا لقات الخرجه في لو طون اوبورتان، يعني في الوقت المناسب، وشدات مع لي شوفو دو تيت، اتونسيون ا سي جيما. دونك غادي نديرو لا كونفيونس في كوب وفي لونطرينمون ديالو، وراه ما جايبها وعاطينها دوزيام لين الا راه واعره. ومادام انها دايره 5/6 في هاد التيران هذا وفي هاد لا ديستونس هادي، دونك غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا وغنغامرو بها وغادي نحطوها بور اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. تجي او ما تجيش غادي نثيقوا فيها وغادي نحطوها نعطيوها اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ندوزو ان شاء الله لأون اوتر كونكيرونت اللي هي لو نيميرو 9. هاد لو نيميرو 9 فاميلا عندها 7 سنين ريغوليير دون لونسومبل، حتى هي بحال 6 دايره 5/6 في هاد لو تراسي هذا 5/6 سور سو تراسي. وفي هاد دون سو تيران في هاد ليبودروم هذا في هاد الملعب هذا غير هي هاد لي 5/6 دارتهم في السنوات الماضيه، حيت من 2018 ما جراتش في هاد التيران هذا. من 2018 قلنا ما جراتش في هاد التيران هذا، وجات اون دوزيام ليني حتى هي مرونديا لا ديستونس. دونك هاد النف هادي تقدر ما تكونش عند بزاف ديال الناس، مي بالنسبه لينا حنايا غادي نحاولوا اننا نحتفظوا بها ونحطوها بور اون غروند سوربريز ان شاء الله. نتمناو انها دير دي بروغري وتهلا فينا وتخلصنا، لانها تقدر تكون طوكار ماشي بعيد، حيت كما قلت لكم انا ما كنشوفش لي كوط ديال لي شوفو نهائيا. دونك غادي نمشيو ان اوتر كونكيرون ولا اون اوتر كونكيرونت بليتو لو نيميرو 12. فيميلا عندها 6 سنين ريغوليير مي با تو تافي، سيتادير ريغوليير نص نص. ما عمرها دارت هاد التيران هذا، ولكن il détient لا ديستونس ديال 2140، كتقن 2140. هاد الكورسه هادي ديال اليوم غادا تكون هي الدوزيام كورس ديالها من بعد لا رونطري. الكورسه اللي فاتت كانت عندها فيها رونطري، دابا هادي لا دوزيام كورس عندها، يعني دوزيام كورس في لي جامب ديالها ابري ان بريك كانت جالسه. دونك مادام هاد العوده هادي غادي نعطيوها ان كريدي، وغادي نقدروا نحطوها في لي سيربريز اولا نحطوها كاع في لا سيليكسيون. علاش؟ لان هاد العوده هادي كتجري في مع بحال بغينا نقولوا نوضحها لكم نقربكم، بحال روديسون من الكاتيجوري ديالها، بحال هبطات من النيفو ديالها النيفو اللي هو ان بو ناقص على لو نيفو ديالها، غتجري مع عواده اللي في كاتيجوري اخرى ناقصين عليها. وهذا الشيء علاش غادي قلت لكم انايا غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا مادام
هبطات لا كاتيجوري ديالها الكاتيجوري اخرى، سيتادير غتكون هي مجهده عليهم. وهادشي علاش بغينا نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا. عندنا كذلك لو نيميرو ما هضرناش عليه، هو لو نيميرو 11. هاد لو نيميرو 11 حتى هو بحال 12. داكشي اللي غادي نقولوه اللي قلناه على 12 غنقولوه على 11. نفس المشكل حتى هو، حتى هي عاوده خلاص، حتى هي راه روديسون من الكاتيجوري، حتى هي هبطات لانوتر نيفو بحال 12 نيشان. دونك الا دخلنا 12 لا سيليكسيون غنخرجوا ل 11 لا سوربريز، دخلنا ل 11 لا سيليكسيون غادي نخرجوا 12 لي سوربريز. وهذاك ال 11 خطير، هذاك ال 11 انا دار ليا البلبله. علاش؟ لانه الى لقى الخرجه وفي الوقت المناسب، اتونسيون اتونسيون اتونسيون، هذاك ال 11 هذيك ال 11 العوده هي خلاص، راه الا لقات الخرجه في الوقت المناسب كنظن تقدر دير شي مفاجاه كبيره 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 كبيره. وعلاش لا؟ ما تقدرش تدي كاع هاد لو بري هذا. علاش انا قلت لكم دارت لي البلباله في راسي ديك ال 11 هذيك، مي انا عطيتكم عليها فكره. وكيبقى دائما الاختيار ديالكم نتوما خواتاتي خوتي محبي فتحي حسن وقناه فتحي حسن. اذا الى هنا كنكون قد انتهينا من التحليل ديالنا، وغادي ندوزو ان شاء الله كالعاده العلبه السوداء ولا سيليكسيون ديال قناه فتحي حسن تيرف. بالنسبه لا سيليكسيون ديالنا غادا تكون كالاتي: 7 5 3 9 4 2 12 et 1. انا قلت لكم على 7 12 وال 11. انا قلت لكم شنو غديروا الا دخلتوا 12 خرجوا ال 11، دخلتوا ال 11 خرجوا 12. مي اتونسيون يقدر يساعدهم الحظ بجوج بيهم ويجيو بارمي لي 5 بجوج، علاش لا؟ اذا اعيد: 7 5 3 9 4 2 12 et 1. أعيد: 7 5 3 9 4 2 12 و1. بالنسبة لي سيربريز ديالنا عندنا 13 11، عندنا 13 11 أو تكون 13 12 كما قلت لكم عاوتاني. بالنسبة لي سيربريز المفاجأة ديال فتحي حسن تيرف غتكون 13 11، أو إلا دخلتو 11 غتكون 13 12. دونك غادي ندوزو العلبة السوداء لابواط نوار ديال قناة فتحي حسن تيرف. العلبة السوداء غتكون هي 4 5 7 12. أعيد: لي 4 نيميرو دو لابواط نوار دو فتحي حسن تيرف 4 5 7 et 12. 4 أرقام بالنسبة للعلبة السوداء لقناة فتحي حسن تيرف: 4 5 7 و12. خوتي خواتاتي محبي فتحي حسن وقناة فتحي حسن، كنقول لكم تبارك الله عليكم، والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ بلادنا وملكنا والشعب المغربي قاطبة داخل وخارج أرض الوطن من كل مكروه، والله يوفقنا اللي فيه الخير. وتشجيعاتكم ودعواتكم هي اللي مخلينا، ودعمكم هو اللي مخلينا مازال متبعين معكم، والطلبات ديالكم كذلك هي اللي مخلينا مازال متبعين معكم، رغم ان النيفو ديال المورال كما كنقولوا طايح. مي كنحاولوا بالتشجيعات ديالكم نحاولوا نطلعوه، كنلبيو لكم الطلبات ديالكم.
ولهذا كنطلب منكم الدعم ديالكم ولي لايك اخوتي. والله يوفق الجميع والله يجيبها سمينة والله يشافينا ويشافيكم ويحفظنا ويحفظكم من كل مكروه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.